اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم دافع البلاء والقرد والمرض والسقم والحزن والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منكوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم صاحب الحياة والشفاء في العلم والحلم والفيض والفضل واللطف والإحسان والكرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم سيدنا ومولانا محمد العين العناية وكاز الهداية إمام الحضرة أمير المملكة تراز الحلل ناصر الملل سلطان التريكة برهان الحقيقة زينة المعرفة شمس الشريعة شفيع الأمة كاشف الغمة سراج العالمين والبراك مركبه والمعراج سفره وعند سدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه
مطلوب، مقصوده والمقصود موجوده ربه سيد المرسلين، خاتم النبيين، شفيع المذنبين، أنيس الغريبين، رحمة للعالمين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين، شمس العارفين، سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء، سيد الثقلين، نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، يا رسول الله، يا جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله، يا بلغ الأولى بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.